لهالدرجة هون سيء؟ وهالقصر جحيم بالنسبة إلك؟ بيقولوا لما بيجتمعوا قلبين بيصير أي مكان جنة لإلهم. ملك، مننسى الماضي ومنبلش صفحة جديدة. مستحيل تحبيني ملك؟ طيب على القليلة جربي. ها؟ ما رح تحبيني قد ما بحبك، بس جربي. الكل عم يستنوكي على الأكل. ما بدي آكل شكراً. كوني جنبي على السفرة. ما حدا هون طايق يشوف وشي، على القليلة خليهم ياخدوا راحتهم بالأكل. رح يتعودوا يا ملك، مجبورين على هالشي. انت زوجتي ومكانك جنبي. تفضلي. تعالي بنتي، انتي عدي هون، تفضلي تعي. صحتين وهنا. صحتين وهنا. يلا. ملك، أنا اليوم غلطت معك، بعتذر. طالما الآغا بده إياكي هون، معناتها مكانك على راسي. Thank you.